شاء الله تكونوا كامل بخير. بون اليوم راح ندير لكم محل بي. واش عندنا في المحل بي هذا؟ عندي ان فيغ دو ري يكون معمر، عندي 500 غرام دو لي، وعندي هنايا 2 كويير دو سكر، وعندي فلون فاني. ونروحو عندي تاني هنايا عندي بوغ كراميل بور سالي، عندي هنايا 4 كويير بومبي دو سكر à soupe, à cuillère à soupe. عندي هنايا 80 غرام de crème fraîche، وعندي une noisette de beurre. هذا pour le caramel beurre salé. دو كيف راح نديرو؟ première des choses راح نحطو لو ري تاعنا نغليوه حتى يذوب، من بعد نديو نطيبوه في كونتيتي نتاع الحليب، نزيدو نطيبو نزيدلو لي 2 كويير سوب نتاع لو سكر، نطيبهم مليح. من بعد لا كونتيتي اللي بقات لي نزيد نطيب فيها الواحد الفلون فاني. من بعد هادو كامل نخلطهم مع بعض. دركا نروح نحط الروز نتاعي يغلى مليح حتى يذوب، نحط السكر نتاعي هنايا تكراميليزا فوالا، والماء نتاع الرز ملحوه شويه برك باش يجي مليح فوالا. اون ميم طون نحط هذا يتكراميليزي لي. حبيباتي هذه هي لا كولور اللي حايبتها فوالا. نزيد لا كريم فريش نتاعنا بسم الله ونخلطو فوالا شويه واعر الكراميل باسكو لا فابور تطلع فوالا. ديروا برك ردوا بالكم باسكو الكراميل سي تري دانجورو. نحركو مليح، نزيدو لا نوازيت نتاع لو بلون تاعنا تاعي. بعد ما طاب كنت نسيت ما قلت لكمش تحطوا له اون بانسي دو سيل فوالا. دوك نخليه شويه يبرد لي برك ومن بعد نحطو في لي كوب نتاعي. اون ميم طون نزيد نكمل نوجد لو ري فوالا. بعد ما طاب لي لو ري تقدروا تخليوه هكا شويه حب، انا بريسك دابلي، ولا تقدروا تميكسيوه. دوك نحط نص لا كونتيتي نتاع لو لي فوالا، نزيد نطيبو فيه ونخلي لا كونتيتي الاخرى باش نطيب فيها الفرون، ونزيد لي 2 كويير نتاع السكر. تقدروا ميم تزيدوا له زيت دورانج ولا كيما تحبوا، هذاك لو غو يرجع ليكم فوالا. دوك نزيد نقلبوه فوق النار يطيب لي شويه. نزيد نجيب لا كونتيتي نتاعي نتاع الحليب نحطها نطيب فيها الفلون. من بعد هادوك لي دو ميلونج نقلبهم على بعض ونحطهم في لي كوب فوالا. نميكسي شويه فوالا. حبيباتي شوفوا لا تكستور نتاعو فوالا. دوك نروح نجيب الفلون هذاك نزيد نحطو عليه بسم الله. حبيباتي نزيد نقلبو فوق النار يطيب ونسربيه في لي كوب نتاعي. دوك نحط الكراميل نتاعي في لي كوب فوالا. زيد هنا درك بعد ما ولا المحلبي نتاعي اوموجين وميكسيتو زدت غليتو غليه واحده. درك نحكم نحطو في لي رامك نتاعي بسم الله فوالا.
ونحطو يبرد ومن بعد كي برد حبيباتي نديرو لا ديكوراسيون تاعو. صدقوني تجي تحليه ومحلبي بزاف هايل. ان شاء الله حبيباتي الوصفه كانت نالت اعجابكم وتجربوها سورتو في رمضان مليحه بزاف. ما تنساوش ديروا اشتراك وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد نتاعي. وماذا بكم كي تجربوا الوصفات تبعتوهم لي على الكونت انستغرام نتاعي لا باتيسري دو ميرا ولا الفيسبوك تاني لا باتيسري دو ميرا.